تدري ايش قد ربحت الاندية الاوروبية العام الماضي بس بالدينار العراقي؟ تعال شوف. ريال مدريد حقق ارباح وصلت ل 1.5 تريليون دينار عراقي. مانشستر يونايتد حقق ارباح وصلت ل 1.25 تريليون دينار عراقي. برشلونة تعادل ويا ختافي. What? باريس سان جيرمان حقق حوالي 1.1 تريليون دينار عراقي. واخيرا بايرن ميونخ حقق ارباح حوالي 1.06 تريليون دينار عراقي. خلينا نسولف على التريليون. شوف، اذا كان شخص راتبه مليون ونريد نعرف ايش قد يراد له حتى يطلع التريليون، راح نقسم التريليون على مليون، راح يطلع لنا مليون شهر. احنا نريدها بالسنوات، راح نقسم المليون على 12، راح يطلع لنا 83 سنة و4 أشهر. يعني من أنت طفل ومن أول شهر كون تطلع مليون لحد ما يصير عمرك 83 سنة، وهذا الشيء مستحيل، بس حبيت أوصل لك معلومة عن هذا الرقم المهول.